Salam alaikum. Dans la dernière leçon, on a parlé sur les actions mécaniques. On a dit que les actions mécaniques ont deux effets, effet statique et effet dynamique, et deux classes. On a trouvé des actions mécaniques de contact et des actions mécaniques à distance. Donc, pour étudier les actions mécaniques, on a modélisé les actions mécaniques par une grandeur physique appelée la force, notée par un vecteur, par exemple F ou P, T, etc. وكنعرفوا في الرياضيات pour représenter un vecteur كيخصنا واحد 4 ديال لي كارactéristiques اللي هما l'origine, la direction, le sens ou la norme ديال هذاك le vecteur. حتى pour les forces, pour étudier la force ou pour représenter la force exercée par un corps sur un autre corps. دابا مابقيناش نهضروا على les actions mécaniques, غنهضروا على les forces لأن la force في حد ذاتها فهي une action mécanique. خاصنا نحدوا les caractéristiques ديال la force. Donc les caractéristiques ديال la force بحالهم بحال الشكل ديال الرياضيات، غير l'origine هو le point d'application. La direction كتسمى la droite d'action. Le sens كيبقى هو et la norme كنسميوها pour la force كتعتبر هي l'intensité. Voilà. Donc نبداو بأول caractéristique ديال la force اللي هو le point d'application. Donc pour une force de contact localisée, ناخذ par exemple مثلا la force, voilà, on suspend مثلا واحد un corps, voilà, par un fil corsé. La force exercée par le fil sur le corset, c'est une force de contact localisé. علاش عرفنا هذا contact localisé؟ حقاش la force exercée par le fil على هذا le corset, elle se fait dans un point ou là dans une petite surface qu'on peut assimiler à un point اللي هو نقدر نعتبروه هنا A. هذا le point A يعني le point اللي كطرا فيه هذيك la force où s'applique la force هو اللي كنسميه le point d'application ملي كيكون عندي le contact localisé. دونك هذا كتعتبر هو النقطة ديال التماس ما بين لو فيل و لو كور سي. دونك إلا خدينا الكا ملي كيكون عندنا كونتاكت ريبارتي، الكا ملي كيكون عندنا كونتاكت ريبارتي مثلا ناخدو باغ اكزومبل لا فورس exercée par une table على ان كور مثلا اس. دونك هنا كنلقى بان السيرفاس اللي كاينه اللي كيطبق عليها هاد لا طابل كتطبق لينا على هاد الكور اس هي هاد السيرفاس هي بيان سور سيرفاس دو كونتاكت. دونك بور ديتيرميني لو بوين دابليكاسيون اللي كيكون عندنا هاد السيرفاس هكا، لو بوين دابليكاسيون هو لو سونتر ديال لا سيرفاس دو كونتاكت. دونك هنايا الا شدينا شفنا لو سونتر ديال هاد لا سيرفاس، خدينا مثلا هنايا الا كان عندنا هاد الشكل مثلا دان كوب، واحد العلبه مثلا محطوطه فوق من لا طابل بهاد الشكل. دونك لا سيرفاس دو كونتاكت هي هاد البلاصه التحتانيه. هنا لو سونتر ديال هاد لا سيرفاس هو الانترسيكسيون ديال الدياغونال ديال هاد السيرفاس اللي هو هنا نقدر نعتبرو بي. ولا درت لهذا درت ليه لا بروجيكسيون على لو بون كنلقى هنا لو بوين دابليكاسيون يعني في الميليو ديال داك لو كور اس. هنا
دونك هذا هو الكا ديال لو بوان دابليكاسيون بور كونتاك ريبارتي. دونك بقى لينا لو بوان دابليكاسيون في حالة إذا كان عندنا اون فورس ا ديستونس. بيان سور اون فورس ا ديستونس كتكون ريبارتي. مثلا عندنا واحد نعتبروا فوالا نقولوا لا فورس اكزيرسي par un aimant sur une bille en fer. فوالا هاد لا بي هادي اون فير كيدير على هاد ليمون واحد لا فورس بحيث انه كيجبدها في الجهه ديالو. دونك هنايا لا فورس سي اون فورس ا ديستانس. لو بوين دابليكاسيون في هاد الكا كناخذ هو لو سونتر ديال هذاك لو كور ريسيفور. دونك هنا لو سونتر حيت عندنا اون بي عندنا لا فورم دون سفير، لو سونتر هو داك الوسط ديالها كنسميه لا بليبار دو طون كنسميه كنرمز ليه بالحرف جي. مثلا كون كان عندنا الكا ديال ان كوب. دونك لو بوين دابليكاسيون في هذه الحاله هنا هو لانترسيكسيون ديال دياغونال à l'intérieur. فوالا هاد لي دو دياغونال هنا لانترسيكسيون à l'intérieur. هذاك هو لو بوين دابليكاسيون في هذه الحاله. دونك كنسميوه لو سونتر دو كور ريسيفور اولا كنسميه لو سونتر دو غرافيتي. من بعد غنهضروا على هاد لو سونتر دو غرافيتي في الدرس الماجي ان شاء الله. دونك هنا هذا بالنسبه لو بوين دابليكاسيون. نمر دابا لا دروات داكسيون. ناخذ par exemple un corps attaché par un fil ونجرو من هاد الجهه بحال هكا. نعتبر ان البوان دابليكاسيون هو ا وناخذ نفس هاد لو كور مي غنجرو بهاد الشكل. عندنا البوان دابليكاسيون هو نفسه ا. هنا اش كنلقى بان لا فورس اكزيرسي بار لو فيل سور لو كور عندهم هاد لي دو فورس عندهم لو ميم بوان دابليكاسيون مي ما عندهمش لا ميم ديريكسيون. دونك لا ديريكسيون اللي كاينه هنا كاينه في الطريق بهذا الشكل ولا ديريكسيون ديال هاد لا فورس الثانيه بهذا الشكل. دونك هاد لا ديريكسيون هي اللي كنسميوها لا دروات داكسيون. دونك لا دروات داكسيون عندها لا ميم ديريكسيون ديال هذيك لا فورس اولا ديال هذيك لاكسيون. دونك لاكسيون طاري في هاد الجهه. دونك نفس هذيك لا ديريكسيون هي لا دروات داكسيون ديال لا فورس اكزيرسي بار لو فيل على هاد لو كور اللي عندنا هنايا. دونك هذا فيما يخص دروات داكسيون. دونك ندوزو دابا كاركتيرستيك الثالث اللي هو لو سونس. دونك باش نجبد لو سونس ناخذ واحد دو زيكزومبل. ناخذ واحد الكور فوالا مثلا اس وغادي نطبق عليه واحد اون فورس بار ان فيل اللي لا ديريكسيون ديالها اوريزونتال هنايا. مثلا نجرو في هاد الجهه وناخذ نفس هاد لو كور اس ونطبق عليه اون اوتر فورس بار هذاك لو ميم فيل ولكن غنجرو في الجهه الاخرى. دونك هنا اعتبرنا البوين دابليكاسيون هو نفسه. اش كنلقى بان هاد لي دو فورس اون لو ميم بوين دابليكاسيون وعندهم لا ميم droite d'action mais ما عندهمش le même sens. donc ديما le sens il suit هذيك la force ou là il suit l'action. donc le sens هو le sens de l'action. إلا جريت في الجهة donc le sens هنا في هذه الحالة de A vers la gauche وهنا de A vers la droite. voilà هادشي اللي كاين. بقى لينا l'intensité هو الاخراني. دونك باش نعرفوا شنو المعنى ديال لانتونسيتي غناخذ واحد الرسوغ اون سسبون واحد ان كور مثلا S1 دو ماس M1.
وغناخد نفس الغصور وغادي نلصق فيه كور واحد اخر غنسميه اس 2 عنده واحد لاماس ام 2 بحيث ان ام 2 كبر من ام 1. دونك هنا غير من خلال الشكل اش كيبان ليا بان لا فورس اكزيرسي باغ اس 2 على لو غوسور كبر من لا فورس اكزيرسي باغ اس 1 على هاد لو غوسور. اش كنقول ان لا فورس اكزيرسي باغ اس 2 plus intense que la force exercée par S1 sur le ressort. دونك هنا كنهضر على واحد تيرم جديد اللي هو كيتسمى l'intensité. Donc l'intensité شنو هي؟ c'est une valeur physique ولا c'est une valeur ولا c'est une grandeur physique كنسميوها عندنا هي l'intensité. الوحدة ديالها هي نيوتن وعندها واحد الرمز غير هنايا ردوا البال راه بحال الشكل ديال لا نورم ملي كنهضر مثلا على المتجهه ا بي، ولكن ملي كنقول شحال لا نورم ديال المتجهه ا بي ما كنجيش نكتب ا بي ايكالا 2 سنتيمتر. دونك كنحيد لا فليش كنقول لا ديستونس ا بي ايكالا 2 سنتيمتر. نفس الحاجه بالنسبه لي فورس، ملي كنهضر على لا فورس اف ملي كنجي نهضر على l'intensité ديالها كنكتب اف بدون سهم دونك سون فلاش حيت ما كتعتبرش فيكتور. كندير ايكال قلنا الوحده ديالها اللي هي نيوتن، السامبول ديالها هو ان. مثلا واحد l'intensité ديال فورس نقول اف ايكالا 2 نيوتن. دونك هاد l'intensité قلنا سي اون غروندور فيزيك عندها l'unité internationale عندنا نيوتن voilà, où il se mesure par un appareil اللي هو le dynamomètre. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال لا فورس. ندوزو دابا البارتي الثانيه ديال الدرس اللي هي لا ريبريزونطاسيون دون فورس. دونك باش نعرفو كيفاش غنديرو لا ريبريزونطاسيون دون فورس. في الرياضيات ملي كنهضروا على لي فيكتور قلنا كيخصونا دوك الربعه ديال لي كاركتيرستيك باش نمثل هذاك لو فيكتور. نفس الحاجه هنا في الكا ديال لا فورس. دونك لوريجين ديال لا فورس هو لو بوين دابليكاسيون. دابا حنا كنعرفوا بان لا فورس غتمثل لينا بفيكتور. دونك لو بوين دابليكاسيون هو لوريجين ديال لا فورس اولا هو لوريجين ديال هذاك الفيكتور اللي غادي نرسم انايا. لو سونس ou la droite d'action قلنا ou le sens ديال لا فورس هو نفسه لا ديريكسيون و لو سونس ديال الفيكتور. بقات لنا اخر حاجه لانتونسيتي. دونك لانتونسيتي كنلقاها كنعتبر كتكون بروبورسيونيل يعني كتمثل بروبورسيونيل ا لا لونغور ديال هذاك الفيكتور. دونك لانتونسيتي بروبورسيونيل ا لا لونغور ديال الفيكتور. كناخذ واحد ليشيل باش كنمثل هذيك لانتونسيتي. غنعطيك واحد ليكزومبل بوغ لا ريبريزونطاسيون. مثلا نعتبروا عندنا واحد لا فورس exercée par un ressort sur un corps C. عطاونا في l'exercice déterminer les caractéristiques de هاد لا فورس. كنلقى بان لو بوين دابليكاسيون هو هذا تسميه مثلا A. الا جيت غنهضر على لا ديريكسيون ديال هاد لا فورس فكيبان لي بان الرسوق راه كيجر هذاك لو كور سي كما كانش غادي يطيح يعني كيجرو في هذا الشكل فيرتيكال. دونك لاكسيون كطرا فيرتيكال
لا ديريكسيون فيرتيكال. دونك حتى لا دروات داكسيون كتكون كنقول هي لا فيرتيكال باسونت باغ لو بوين دابليكاسيون اللي هو ا. دونك توجور لا دروات داكسيون كدوز لينا من لو بوين دابليكاسيون. بقى لنا لو سونس. لو سونس كيبان لي بان لو غوسور فهو كيجر هذاك الجسم من ا فيغ لو او. دونك من ا الفوق. الا كانت مثلا عندي شي بوين هنا غنقول دو ا فيغ بي. مزيان. اش بقات ليا؟ بقات ليا لانتونسيتي. نعتبروا ان في التمرين عطاونا لانتونسيتي اف ايكالا 3 نيوتن. دونك وقال لك représenter la force F par une échelle convenable. غناخذ مثلا شاك مثلا 1.5 نيوتن هي 1 سنتيمتر. دونك 3 نيوتن بيان سور غتمثل ليا ب 2 سنتيمتر. اش كنجي انطلاقا من لو بوين دابليكاسيون اللي هو لوريجين ديال الفيكتور. كنشوف لا ديريكسيون لا دروات داكسيون كنشوف لو سونس. دونك دو ا فيغ بي. من ا فيغ بي كنعبر 2 سنتيمتر بلا ريغل. فوالا بحال هاد الشكل مثلا. من بعد نشوف لا ريغل. فوالا هذيك 2 سنتيمتر هي كتمثل لي لا فورس اف. وكنجي حدا لا فلاش كندير اف ولكن كنزيد حداها السهم. علاش؟ لان ستان فيكتور. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا لوسون ديال لا فورس.